السلام دراري بنات، كنتمنى تكونوا مزيان، تكونوا بخير وفي احسن الاحوال وفي صحة جيده. في هذا la vidéo هذا بغيت ندوي على الطريقة ديال جمع راس المال باش تبدا واحد الخدمة مثلا اونلاين ولا شي projet. مثلا خدام في واحد الخدمة تدخل واحد 100 درهم في النهار، وانت هذيك الخدمة ما حاملهاش، خدامه وصافي، وبغيتي واحد النهار تبدا في شي حاجه. donc انت في هذيك الخدمة خصك تبقى خدام. علاش؟ حيت هي المدخول الوحيد اللي عندك. كيفاش غادي نجمع انا هاد راس؟ ما يمكنش الفلوس عندي في جيبي وانا تندور، donc راه تنخسر. كيفاش غادي نجمع هاد راس؟ ساهله ساهله. وكيفاش غادي تجمع راس مال دغيا، يعني بلا ما تحتاج كاع مده طويلة، يكون راس مال ديالك تحت منك، وفي اي لحظة بغيتي تبدا تتعلم في داكشي اللي بغيتي بشوية بشوية بشويه. مثلا حنا نعطيو ال e-commerce، بغيتي تبدا ال e-commerce وخاصك القليلة واحد 5000 درهم، تجي تشد واحد 100 درهم في النهار وبغيتي تتعلم ال e-commerce، وفي نفس الوقت بما تجمع راس مال. كيفاش غادي دير؟ الطريقة السهلة والمزيانه اللي كنشوف انا واللي كنخدم بها بالفعل، فهمتي؟ انا كنخدم بها بحال هكا. انا خدام تندخل راس مال 100 درهم، شنو تندير؟ تندير واحد القرعة مع الدار، فهمتي؟ الدار تتشوف خالتك، الوالدة ديالك، وواحد عمك، واحد خالك اخر، واحد خمسة ديال الناس، تديروا واحد القرعة ديال 1000 درهم في الشهر. 1000 درهم انت ساهله باش تجيبها، الا خدمتي غير واحد 10 ايام في الشهر غادي تجيب 1000 درهم ديالك. صافي، تدور كل شهر تتعطيها لواحد، انت شدا انت الشهر الاول، فهمتيني؟ تدخل الوالدة ديالك هي اللي تجمعها، مثلا الوالدة ديالك هي اللي تجمعها، شد انت 5000 درهم اللي هي الاولى خليها تحتك، صافي سير بقى تخدم الصباح، ضرب تماره، تقاتل، جي في العشية راه تعلم لي شي حاجة جديدة نعم اسيدي، فهمتي؟ تعلم لي، دخل الانترنت، قلب هنا، قلب هنا، قلب هنا، دخل الدورات، المهم تعلم ال maximum. هنا عندك فلوس انت تحت منك، حتى بغيتي tester، بغيتي تجيب شي produit تجربو، فهمتي؟ واحد 5000 درهم انت ديرها طاحت لك، وفي نفس الوقت انت راك خدام حتى تجي في العشية وبقى تمشغل مع داكشي. من بعد تشوف الامور تيسراش معاك مريقل ولا تيدخلك الصريف من ال e-commerce واللعيبات، حبس لي اخويا داكشي اللي تدير انت فيه تدخل فيه 100 درهم وت focus على داكشي اللي انت وليتي تدخل فيه اكثر من 100 درهم، باش تبقى بحال هكا. بما كملتي نيت ديك القرعه، القرعة راه تسالي في واحد 5 شهور، 5 شهور هي اللي تعلم فيها، وبما وليتي تطلق وتعلمتي كيفاش تقلب على produit ات، تقلب، تحط stock ديالك عند شركة ديال التوصيل بحال هكا. المهم انا كنصح الدراري بالقرعه، فهمتي؟ القرعة احسن حاجه، ما فيها لا ربا لا والو، ها فلوسك تيسبقوا لك هما ديك 1000 درهم، من بعد تبدا ترجعها كل واحد اللي غيشد، فهمتي؟ ناضيه. المهم الدراري دي نصيحة الدراري بالرجوله، انا بيدي نجمع بها الصرف. دابا بحال هكا خدام ندير واحد 2000 درهم نحطها في الاخر ديال الشهر، فهمتي؟ تدوز 5 شهور تلقى راسك جمعتي واحد 10000 درهم. ديك 10000 درهم تحطها investir ها في خدمتك، تاخذ بها اللي خاصك. و courage ليكم الدراري، الله يسخر لكم، الله يجيب لكم التيسير ان شاء الله. ما تنساوش واحد abonner لتحت، واحد j'aime اللي عجبكم الفيديو، والاراء ديالكم على الفيديوهات الجايين الا بغيتوهم، وانا معاكم ديما. bon courage ليكم. وكما تعرفوا الا خصكم شي حاجة في الاطار ديال la livraison، انا راه موجود خدام هاد la région ديال الرباط النواحي وكازا والنواحي ديالها. peace ليكم، وكنعتذروا على الصداع شي شويه. صافي، ان شاء الله.